بنفس سرعة النعام. هاي انظروا، هناك ضوء أمامنا، نحن على وشك الخروج. حسناً، هذا طريق الخروج، الطريق الصحيح للخليج. رابل، أريدك أن تحضر الجرار وسرير الجراء المزدوج. هذا أفضل ما أفعله. رابل يأتي مسرعاً. المساعدة في الطريق. أوه جيد، لأن العربة الآن تسير بشكل أسرع. العربة آتية يا رايدر. أمسكتكما. مهلاً، لا تقفزا على سريري. إنهم بخير. صيد رائع يا رابل. أوه، لا شيء مثل لم شمل الأسرة. حسناً، مجالسة النعام أسهل بكثير عندما لا تكون جالساً على ظهرها. شكراً على مساعدتك اليوم يا رايدر. على الرحب يا سيدي، وكلما علقت على نعامة هاربة فقط اطلب المساعدة. مكافأة طازجة لكل الجراء. شكراً لك. شكراً. سكواك سكواك بلغة النعام تعني شكراً. لا داعي للشكر. ستتدحرج. سكاي، نحتاج لنقل جوي عند البحيرة بسرعة. حالاً، هذا الجرو يجب أن يطير. رايدر، أنا أراكم. رائع يا سكاي، ارفعي العمدة همدنجر من فوق الصخرة. علم يا رايدر. سرج. لو تركتها ربما سوف أسقط. حان الوقت ليكون هامي العزيز فتى شجاعاً. سنجاب. لا، تلم الدجاجة. لا تقلقي. أحسنت يا رابل. صغيري الجميل، هذا يشبه عندما سكب هامي الصغير كوبه بينما كان يقفز لأعلى ولأسفل. كان هامي صاخباً جداً. أحسنت! الآن يمكن للجميع الاستمتاع بجمال توليب الدجاجة. الفضل للإنقاذ الجريء لدورية المخلب. على الرحب يا عمدة جودواي، كلما كانت لديك مشكلة توليب اطلبي المساعدة. وشكراً لك يا عمدة جودواي على أفضل هدية على الإطلاق، وهي المغامرة الصغيرة الممتعة وأيضاً صداقتك. لكن لدي هدية أيضاً. إنها فطيرة خوخ، سحقت قليلاً لكن ما زالت لذيذة. أوه عزيزي هامي، لطيف جداً مثلك تماماً. لكن ما هذا؟ خبأ أليكس حلوى الجراء هنا، لهذا لم أشمها. رايدر، أعتقد أنني وجدتهما. لنأمل ذلك. سكاي، أريدك أن تتفقدي بالونة رافس للسفر. قد يكون إيدي وإيمي على متنه. هذا الجرو يجب أن يطير. رايدر، الكشك اختفى، لكنني وجدت نظارات إيدي الشمسية. لابد أن إيدي وإيمي عادة إلى الكشك قبل أن تأخذه الشاحنة. ماذا لو كان فيه؟ رايدر، وجدت بالونة ترافيس وسأحضره إلى مارشل. رايدر، إنهما ليس إيدي وإيمي، نسخ منهما فقط. سكاي، أريدك أن تجدي الشاحنة التي عليها الكشك. لك هذا. رايدر، لقد وجدت الشاحنة، إنها على الطريق الرئيسي. ابقي فوقها يا سكاي، سأرسل تشيس هناك. أخبرتك أن هذه فكرة سيئة. أنت قلت لي؟ وف الشبكة. من الجيد أن كليكما بخير. انتظرا، إنه أنتما أليس كذلك؟ أجل. جيد، لأن هناك شيئاً عليكما القيام به. نحن آسفان. شكراً يا دورية المخلب لإيجاد التوائم.
وإنقاذ جميع إيدي وإيمي المزيفين. لا مشكلة، كلما كان لديك عدد كبير من النسخ فقط اطلبي المساعدة. صحيح يا جراء؟ جراء. آسف يا رايدر، كنا نلعب التمثال ثانية. هناك خطب ما؟ نطارد دجاجتين وها هما. أغلقت القضية. إنهما يذهبان. فتحت القضية. سكاي يتحركان ثانية. أترقبهما يا رايدر. سأحاول إمساكهما. خطاف! رايدر، هذه الطائرة لا يمكن إمساكها. الآن تتجه إلى الماء. زوما، أحتاجك في إنقاذ سريع في المحيط، ويوجد شيء أريدك أن تحضره معك. اجهز، استعد، ابدل. تماسكا يا رفيقي، النجدة في الطريق. ذرة الإنقاذ. أحسنت يا زوما. سأعيد الطائرة إلى السيد بورتر. ليست ذرة حقيقية، لكنها منقذة بالفعل. ها هو لوح تزلجك يا داني الجريء. رايدر، شكراً جزيلاً لك. شكراً لكم على إنقاذكم الغالية تشيكليتا. وعلى إنقاذ الأغلى روستاريو. على الرحب، كلما كنتما في مشكلة فقط كاك للمساعدة. تشيكليتا كانت شجاعة جداً. روستاريو كان أشجع. روستاريو، عد إلى هنا. والدتك فخورة بك. أنت أفضل دجاجة عندي. إنه طريق خروجنا. يجب أن نخرجهم. مولي وهابي وسنورت، هيا بنا. هيا، لا بأس، اتبعوني. النفق مسدود. نحن في الطريق يا تراكر. رابل، مارشل، استعد للإطلاق. رابل، أخلي النفق. مارشل، جهز مدفع الماء لتصنع لنا منحدراً زلقاً. هيا نساعد الأفيال على الخروج. تراكر، سنثبت كابلاتك بين اللوح الصخري وخطاف الدورية المتنقلة. لك هذا يا رايدر. أو كابل. الآن هيا نضع أصدقائنا على اللوح. هيا أمسكوا الموزة. مارشل، أطلق الماء على أرضية النفق. الكلب الآلي، ضع الدورية عكسياً وتراجع. لقد نجحنا. رائع، مكان الشرب خال من النحل. شكراً على مساعدتكم يا دورية. على الرحب، كلما احتجت نقل حيوان كبير أو صغير فقط اطلب المساعدة. دورية الغاب. كماشة، لا لا لا، كماشة ابتعد. لا، كماشة لا تفعل، اقترب. لا لا، سباركس ارجع. لم أتوقع أن تمطر اليوم جراء فرسانا. آسف، أجهزتي لا تعمل وتنيني ذهب إلى مكان آخر. انتظر، من أنت؟ أنا الدوك فلاينغتون. كم أنت محظوظ لمقابلتي. انتظر، لديك تنين؟ نعم، أنا سير كلو، الفارس الأول والوحيد لباركنبرغ.
أوه صحيح، ابنة عمي الأميرة سحبت لقب الفارس، لكن أظن يمكننا مساعدة بعضنا. أخطط أن أكون ملك باركنبرغ وسأحتاج فارسي الخاص. أليس صحيحاً يا جين كلود؟ كيا كيا. يا أميرة، ها هم فرسان الإنقاذ ليتسلموا تكريمهم الملكي. بالنيابة عن باركنبرغ، أشكركم جميعاً على إنقاذ المملكة، وخصوصاً أنت يا سير مارشال. على الرحب يا صاحبة السمو، كلما وجد لديك تنين ناري فقط اطلبي المساعدة. والآن التكريم الأهم والأكبر، سوف يتم تدوين أعمالكم البطولية في الفصل الخاص بكم في كتاب القصص الملكي لباركنبرغ. أنا في موقع سيء أظن. حظ جيد. أمسكته. ماذا؟ لم لا تحيونني؟ كنت أنا من قام بتمزيق الجبل في منزل على الجليد. كيف سنعيد منزل جاك إلى أعلى الجبل؟ سيحتاج المنزل إلى أكثر من شخص لإعادته لأعلى. إذن هيا نعده كفريق. نحن ننزلق. أنزل السرعة وقل ببطء. أسلوب شاحنة الجليد. ركز على التوجيه وسوف نعيده لأعلى. الشاحنة تهتز. واو، منزل جاك عاد إلى مكانه الصحيح. نعم، ولكن أين الأثاث؟ يعتني العمدة همدنجر بالأمر. أين قطتي؟ كان من الممكن أن تساعدني قليلاً. مرحباً يا رايدر، يبدو أنك فوق جبلي. كل شيء بخير؟ حسناً، دعنا نقول إن منزلك قام برحلة صغيرة، لكن كل شيء بخير. أوه، شكراً. على الرحب، كلما انزلقت الأمور على المنحدر فقط اطلب المساعدة. روكي، عدل جهاز التحكم حتى لا يصدر صوت الكلاب. بالتأكيد. المفك. قطط، توقفي عن التصرف كالقطط. أحاول تناول طعام مجاني. ماذا؟ القطط الكلاب تبدو كقطط طيور. هذا أفضل. هيا ننزلك يا سيد ساعي البريد. هاي، أستطيع التحكم في الحبل ثانية. حبل. أمسكته. شكراً جزيلاً يا سكاي. تفضل يا سيد بورتر، مقهاك خال من كل الحيوانات. شكراً يا كيتي ويا جراء. لن أقود طوال طريق العودة عربة مليئة بالطيور. جميعكم جراء جيدون. احتفظت بكرة لك يا كالي. لا أحد يأخذ مكانك يا كالي. أهلا كيتي. جراء، ذيل الآلي أصبح كالجديد. إذن كيف كان اليوم؟ قامت كيتي بعمل رائع يا رايدر. عرفت أنها ستفعل. شكرا يا كيتي. على الرحب، كلما ظهرت القطة التي تنبح فقط اطلب المساعدة. دورية